هلت مجونا السحاب سلام الله سلام الحال الحين لا الحال الحين يا سلام الله سلام يا ذن عد ما هلت مجونا السحاب يا سلام الله سلام يا ذن عد ما هلت مجونا السحاب يا سلام الله سلام يا ذن عد ما هلت مجونا السحاب يا سلام الله سلام يا ذن عد ما هلت مجونا السحاب يا سلام الله مرحبا مو هلا مو هلا مو مرحبا مو مرحبا مو مرحبا لا يكذب ولد اسكت انت جايين رحبوا زين يلا حيا وغالي ابقاكم الله سلام عليكم السلام كيف انتم سلمتوا طيبين طافيكم ماجورين الله يعافيك السلامة الله يسلمك خلنا نشوف اذكروا الله وقولوا لا اله الا الله لا اله الا الله اتقدم بالمطالي شد شادك كفو اكفي صغير وكبير عليك خدام ماني بقدامه لا لا تكلم بس ولد خدام ماني بقدام وربعي شاهدي خدام من طيبكم ومن فعلكم ربكم. حضرنا اللبية المطلبة مرحبا تاريخكم يشهد له الماضي للحين زهمتنا وموجب علينا نجي حنا معك فاللوازم على طول السنين حضرنا ما بدرنا وغيرنا يسبي ولا قصرت والداعي يا وفي يا ابو محمد سب. اسمع العلم اللي يطلب اسلم حرام لا تكتب لك من الوفي عرف كرامة وطيبي يطلب القبائل بسلومها والشجر بفروعها وحنا وياكم مسلوب والخوي لحق عند خويه ان هو بعيدي ينصاه وان هو بعيدي يفضاه وما حضرنا لا تنشد لا عدو ولا صديق سيل دموعك وعرف الارض ما حن فوقها مو من صدقك مو من صدقك جالك ذا الشان صح صح والله يجعله على مرضات الله الله يطول عمرك مرحبا بكم وانت مثل ما يقال عليك تخلينا نحكي علمك يجمل وفعلك ينوم عز والله هاي عيني عز والله كان هو محسن لك الله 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 يطول عمرك ماهو لدينا عطا رمز وفاء والله ما هم من جد الغلا ولا هم من جد الوفاء ولكن على ما قيل صغار العطايا ولا اسفار المعاذير وما العواذن اللي حولك والله يبيدهم من على الارض انما هو نعود عود النزري وانت تستاهل مو مبين مو مبين لونه بني لونه بني وانت تستاهلونه يا عيال غمسه باللي جنبك الله الله ان هو واجد في سمنه وانقل على ما قيل صغار العطايا ولا كبار المعاذير سلامتكم مرحبا اول شيء والله كل ما تعود ولد الشيخ قاك الله عود بطنك الشيخ هذا الرجال يرد ايش بلا هنا به مردود اول شيء مرحبا بكم وسهلا الله يحييكم اصبر شيخ عطك انا احمد اطحابي يا اللي جنبك اسمع اول شيء مرحبا بكم وسهلا والله يحييكم تحيات المطر وجيتوا جيتكم هي العانيه شوفكم الله ياخذ عقلي اللي في جنبي يا ولد مرحبا بكم اول شيء اللي معكم هذا عود الله اعطونا العود والصندوق حتى سلطان مرحبا بكم الله يحييكم الله يطول عمرك مقبول تمك يا ابو محمد مقبول تمك والله يوفقنا وياك نرقدوا فيه اثنين يعني ايش فيكم؟ ايش في على الصندوق هذا مقاس؟ سكين سكين هذا سكين يا جبر طلع اربع خل اعرف يشونه ما شاء الله اربع فوق سرير نواف سرير نواف الشغلات توجه مخده بس سعد شوف تعرف سكر الغربه روشته الصبح شو ما عندك ربع انت شرف اباكم الكبده انت بدأ ترى سعد سعد سريحوا بيجيكم قاسمكم هذا الحين نقدمها معنا لا لا الحين نقدمها معنا هذي من حطها هنا اللحم اللحم انت اللي حط خشبة ذي رجها يا سعد مطرد المقفل يا صافط اشراعه مخبل الليل
المقافين تبا فانت جمعنا على العز والطاعة وانت فرقنا في جوج الله وساعة والنفن جد لنا من لا يعشى كان في صدره دوافير صنع العب المنكس وحب رباعه من ملم في الوقت والوقت خدع أدرت ضحكة الصدر خداعة شفت مدخلي ولا شفت مطلعي لا بغيت أسجل ولا انفصل ساعة دق قلبي من ورا نحمد الله نحمد الله نحمد الله نحمد الله جات على ما تمنى من ولي العرش جزا يا رياجل لقمة العيش صعبة يا رياجل علي أبطع عشر ولد يا نواف خل شرك على نواف أمحك شيء زوز التكاية خطأ دام الله جمعنا على هالصبح غبوت اغتبت ليس أضحك يا ولد اصطبح لا تضحك رجعنا لما خلص كلامك يلا يا راق انت وياه دقيقة يا جحل يا سولف دم اسلم اسلم اعطاك السكر سعد الله بيك الله لا يخرجنا ايوه دام الله جمعنا نرحب نعم الرعب علي الابدان السلام عليكم يا وين